السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ يا رب ان شاء الله تكونون بأحسن حال. طبعا اليوم ويانا شرح اختراق شبكات. هواي من الشباب جوني ويريدون فيديو لاختراق الشبكات، فوعدتهم اني انه انزلهم فيديو وان شاء الله يا رب يفهمون عليه. شغلات بسيطة بس انتبهوا وياي شوية. طبعا شباب هواي نزلت شروحات، واكو بعض الاشخاص الزعاطيط حشاكم يروحون يعلقون تعاليق، يعني تعاليق ما تليق بي والله العظيم. يعني يقول لي لو مثلا ارفع لهم برامج يقول لي هاي ملغمه، لو فد شيء مثل هذا الملك الذهبي. هذا ملك الذهبي يعني والله شغلته عجيبة عجيبة غريبة. شوف شو معلق اللي اني رفعت لكم، برامج تزيين سطح المكتب، رفعتها ونزلتها وبرامج نظيفة بالله العظيم، وانتم طلبتوها من عندي. يعني ما تروح تعلق ايش تعليق ما يليق بي، باع شو معلق. شباب انتم حكموا علي هذا والله. شوفوا شفرة عدل زين. وين شو اسمه، وين شوف باع شو معلق، برامج ملغمة كلها ملغمة، لا حد يحمل تحية. وشوف الناس الطيبة شو معلقة باعوا زين. هذول أربعة ما قالوا ملغمة، خمسة والله ما قالوا ملغمة، بس أنت تقول ملغمة. زين وين شو اسمه، وين البيانات مالتي، بيانات مال التلغيم، ويغلط فوقها يعني زعطوط ما ادري لبعض. ان شاء الله انتم اهم شيء عند الناس الطيبة واللي تعرف الاصول. نرجع لموضوعنا، مو هذا موضوعنا. بس انتبهوا وياي شوية حبايب قلبي، واتمنى ان شاء الله تستفيدون من عندي. البرامج اللي هو VirtualBox وال CAINE وال Winebox اللي راح نستخدمها ان شاء الله بالشرح وباختراق الشبكات، وان شاء الله تكون سهلة عليكم. خلينا نفصل الانترنت حتى تكون الشغلة قدامكم واضحة. نطفي هاي الادوات، نفصل الانترنت. طبعا ال Winebox اني نصبه قبل، هذا ال Winebox نصبه تفتحها، انا نصبه طبعا قبل ال Winebox. خلي اشوفكم هسه. تروح على كلمة dev، حافظ ال dev، تضغط على انا نصبه طبعا على ال server، من تضغط عليه راح يتنصب لك هو ال server مباشرة، يشتغل عندك وتطلع لك واجهة. خليني اشوفك فيها، هاي الواجهة تطلع لك وين تدخل ال server. network، تدخل على ال network يطلع لك هو wireless، تخليه على ال wireless، خليه قبل على ال network وتعطيه okay وتنصب ال server اعتيادي. الشغلة راح يتنصب الحالة. انا خازنه هسه راح اسوي له تنسيق وتشوفون قدام عينكم. طبعا شغلات بسيطة هيك نخترق بيها الشبكات، اكبر شبكة قدامك تخترق. واظن يعني انا ما مجربه، اظن يعني يخترق جزيرة ويخترق شبكات يعني ماكس وغيرها وغيرها، يخترق هواي شبكات. بس انا جربتها طبعا بس على ايرثلينج، وبالايرثلينج مضبوط اختراقه، بس انا اخترق شبكة ايرثلينج. ننتظر لحد ما يطلع ال server يشتغل عندك، تنصل ال server يطلع عندك صوت هنا ويشتغل عندك هذا الجوال، يعني تنصل ال server. تجي عاد تفتح ال Winbox، شغلة تبحث، يطلع لك الفاشل العام، تبحث. تنتظر شوية لحد ما يطلع عندك الفاشل العام اللي المنظومة الوهمية اللي انت سويتها هسه بال virtual. اكو خلل طبعا، خلينا نشوف. والله شباب اصبروا، نسيت اطفي الانترنت، اطفي الانترنت بالاول لازم، لانه ما عندك انترنت. هسه يلا شغل ال Winbox، نسيت اطفي الانترنت، اعذروني اسف. تشتغل عندك ال server اللي انت نصبته اللي هو الفاشل العام، تدوس على ال MAC address يطلع لك هنا ال MAC address، واللي ما يطلع عندهم ال MAC address تحفظه هذا ال MAC address، تكتبه هنا وتعطيه تكنيكي، يظل كأنك عندك حوالي تقريبا 5 دقائق او 6 دقائق، يطلع لك هذه الواجهية. تدوس على IP address، تقول له IP جديد، تكتب له 192.168. .88.1، تكتب هنا 4 24، صح على ال network وصح جوا، تعطي apply. انا نصبه عندي، تعطي okay، تروح على ال CAINE، الشغل ال CAINE. من الشغل ال CAINE انتبه علي هسه هنا، ركز شوية. بالاول تختار ال IP مالتك اللي هو IP اللي داخل بيه الشبكة، اللي هو ال config. من config تروح على ال IP مالتك network، تتأكد من هنا على ال network اللي هو بالنص، IP هذا مالتك اللي بالنص، دوس okay. تروح على server، خلينا نمسح ال IP يات مالتي مال الشبكة. تسوي له بحث، انت تطلع عندك هاي قائمة فارغة، تسوي له بحث. لو تضغط على هاي العلامة تسوي له بحث، بس طلع عندك بحث، كمل بحث وتروح على كلمة other جوا. خلينا نمسحها لاني مالاتي يا حبايب قلبي، لاني مالاتي مال الشبكة ال IP يات. تنطي بحث، تختار اول IP، تحددهم كلهم، تعطي okay، تبقى على هذه الدائرة، تروح على ال password، تنزل على PPPoE. هسه ننتظر الشبكة، اي واحد يدخل للمنظومة مباشرة يجيك ال user وال password. خلينا نجرب لكم حبايبي، خلينا نجرب لكم تعبير. اي واحد يكنك هسه على الشبكة، كأنما هسه انا بدي اكنك على الشبكة او اي واحد يكنك، راح يجيك ال user وال password. خلينا نكتب احنا احمد، هنا ال password راح اكتب بيب قدامكم، دوس تكنيك. شوفوا حبايب قلبي، مباشرة اجاك ال user اللي هو احمد انا كتبته وديب ال password. ولهنا ويكمل الشرح حبايب قلبي، واسف جدا عن الاطالة، واللي ما افتهم عليه بالشرح واي سؤال عنده يجيني على الايميل، الايميل الموجود راح اكتبه جوا الفيديو، وادوات اللي اشتغلت بهن البرامج راح ارفعها جوا الفيديو. واتمنى التعليق الحلو من عندكم، وما اريد يعني اي شخص يحكي بدون ما يعرف، يعني مثل هذا ملك الذهبي اللي كل شيء ما يفتهم، والله العظيم معتبر اني جاهل زعطوط حشاكم، يجي يقول لي ملغم. هو شنو الملغم؟ لا طلع بيانات لا ابد، هو شنو الملغم؟ عفوا منه. انا موجود على الفيسبوك، هذا الفيسبوك مالتي احمد الدليمي، اي واحد يحب يضيفني اهلا وسهلا بيه، الشرف فيكم. طبعا تحياتي لكم، وتحياتي لكل اصدقائي. bye bye، اخوكم احمد الدليمي.